بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معنا في فورماسيون وورد 2013 الدرس 28. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش نقسموا لو تكست ديالنا على بزاف تاع لي كولون أو دو كولون على حسب حنا وشنو باغيين. اوكي، إذا أنا مثلا هذا هو التكست ديالي. اوكي، إذا باغي نقسموا على دو كولون. أول حاجة اوكي، إذا غادي نجي هنا، غادي نمشي ميزون فورم، باغي نقسم مثلا غير هاد المورسو هذا. اوكي، نجي ندير كولون على مثلا دو كولون. اذا كنلاحظ هنايا بحال اللي يعطيهم لي بمرسومين. فوالا، اذا هو تقسم. مي لاباج دو كذلك، لاباج 3، لاباج 4 اكسيتيرا، كلهم تقسموا على زوج تاع لي كولون. انا كنت باغي غير هاد المورسو هذا مي تقسم كلشي. اوكي، نشوفو كيفاش نقسمو غير لابارتي اللي حنا باغينها. اوكي، غندير روتور. فوالا، اذا مثلا انا باغي نقسم من هنايا، ندير الكيرسور ديالي هنايا. دائما في لونغلي ميزون باج عندي سودو باج، نكليكي على السهم، نتلاقى عندي سود سيسيون او دو سيكسيون، غادي نتلاقى عندي كونتينيو، نكليكي عليها. فوالا، وراه دار لي واحد لو سو سيكسيون هنايا كونتينيو، ولكن ما كيبانليش. باش غادي نشوفو يبقى يبان، نعرف بانه دار، غادي نمشي فيشي، اوبسيون، غنمشي افيشاج، غادي نكوشي لا كاز افيشي تو لي مارك دو ميزون فورم، كوشيها وندير اوكي. فوالا، هيا سو دو سيكسيون كونتينيو. اذا هو دارها لي هنا. اذا باغي يبدا منا حتى لفين. اذا مثلا نزيد حتى لهنا، كليكي هنا، نمشي ندير نفس الشيء، سو دو باج. اوكي، كليكي على كونتينيو. فوالا، اذا ها هو فين دارها. اذا غير ما راه عندي ايماج ما بانتش، مي هي كتبان كل ما كانش ايماج تبان كبيره. اوكي، اذا هي هنا. اذا انا غادي يقسمني غير منا حتى لهنا. اوكي، اذا غادي نرجع ندير الكرسور ديالي هنايا، وغادي نمشي للكولون. اذا مثلا على دو. فوالا، اذا غادي نشوف واش نيشان. اذا منا سي فغي. اذا هنايا ما نقسمش، هادوك دي زيماج عاديين، اذا ما راش نقسم. اوكي، غادي نلاحظ انه هنا هادو راه غير ايماج، راه ما مقسمش. يدير مثلا الا درت على 3 غادي نلاحظوا انه ما مقسمش. غادي نرجع وندير على 3. فوالا، فوالا، هادوك غير دي زيماج. هادي التكست ديالي. اذا فوالا حتى لديك حتى ل 15 1 1 5. فوالا، نقسم على 3 كولون. اوكي، سي بيان. مثلا هاد لي 3 كولون نلاحظ انه ربما غادي الكولون التالي غادي يكون فيه الكتابة بزاف، او باغي يكون كبير على الاخرين. كيفاش نديرلو؟ اذا غادي نرجع الكولون، وغادي نمشي لاوتر كولون. اذا كليكي عليها، غنتلقى انه عندي هنايا بريديفينير. اذا انني نختار 2 3. اذا لابيرسو، اذا هذا هو، او غوش دغوات على حساب. اذا انا غادي نخلي ديك 3، وغادي نلاحظ انه عندي هنا نومبر دو كولون. الا بغيت نبدلو نقدر ندير بزاف، ماشي اوبليجي 3 هو الماكسيموم. اوكي، انا غندير 3. عندي هنايا لي نيميرو، فوالا هاد 3 هادو. مثلا غادي نجي لو تخوازيام. اذا كنلاحظ انه ما نقدش نكليكي عليهم. كيفاش غندير؟ غادي نحيد هاد لاكازا كوشي. فوالا، دابا نقد ناجوتي ونموديفي فيهم كي بغيت. اوكي، غادي ندير هاد التالي يكون كبير، وهاد الزوج انا غادي ندير هاد الزوج يكونوا مثلا 4 سنتيمتر. دوزيام نديرو كيفو، ولا المهم على حسب نتوما. المهم بريديفيني تبدلو فيه كي بغيتو. غندير 4. لو ديرني غنخليه 6 5، يعني يجي كبير. ندير اوكي. فوالا، اذا لاحظ هادو فيهم 4 سنتيم. انا هو كنلاحظ هنايا، وهذا كذلك. ايضا نقد نجي هنايا، الا كان هذاك البعد اللي بيناتهم نقد نقرب. فوالا، فوالا، نقد ندير على هذا الشكل هذا. فوالا، مي انا ما نصحكمش انكم
تمشيو هنايا باش هذا لو تكست حيت عندي لي زيماج، من الأحسن أنكم تبدلو في أوتر كولون وتبدلو كي بغيتو. اوكي. أيضا مثلا هاد لي كولون بيناتهم باغي يكون واحد التيري أو واحد لا لين بيناتهم، إذا نجي هنايا ونكوشي لين سيباراتيس، إذا واحد لين اللي كيسيباري بيناتهم، يفرق بيناتهم. ندير اوكي. فوالا غادي يفرق غير بين هادوك اللي بيان سور راني دايرهم اونطر هادوك لي سو. فوالا على هاد الشكل هذا. ما بغيتوش ترجع لنفس اوتر كولون وكتجي ديكوشي عند لا كازا كوشي دير اوكي. ابخي اذا الا بغيت نبدل نردهم زوج، نقدر نردهم زوج اما هنايا فوالا، او نفس نولي هنايا وندير الا كانت عندي دو نجي هنايا ونبدلها. ابخي في لافان الا بغيت نحيد باش انهم ما يبانوش يطافيشاوليش دوك لي سو سيكسيون، نقدر نرجع فيشي اوبسيون افيشاج افيشي تو لي مارك دو ميزون فورم ندير اوكي. فوالا اذا راهم باقيين ولكن ما كيبانوش وصافي. فوالا اذا هما كنت درت على دو اذا راهم باقيين. اذا نتمنى الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم، نتلاقاو في درس جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.